فايتين هلا على محل فؤاد للدجاج يلي له زمان ما اجى لهون. السلام عليكم، رمضان كريم، كيفكم؟ يلي له زمان ما شاف هذا المحل، محل فؤاد الأبرش للدجاج. هي هلا نحن فتنا بكاميرا الفيديو. شو معلم، كيفنا؟ عندنا crispy؟ لك هذا فرن العمودي غالي كثير، في بقلبه سوريين عم يشتغلوا فيه. اكتشفت لك شغله، حط لي ب1000 خبز، عم حط لي خمس قطع. قلت له شو هي 5؟ قال نحن بنبيعهم هيك. قلت له طيب تفضل رجع لي ال1000 ما بدي. قام قال لي ليش يوب؟ قام طلع سوري. هلا ما عندي مشكلة فيه. أنا ما عندي مشكلة فيه. قوم مين بدكم، بس لا بغلي بيع مثل اولاد البلد. رجعكم اعطيني الآن. فرن الفرن الرايب. هلا طلع الفرن الرايب، بنشتري احنا من اولاد المينا، ما بنشتري من الغرب. وهذا اكيد الحديث بالفرن العمودي، يعني فرن عمودي صاحبه ابن مينا، بس اللي مستلمينه سوريين يعني منهم اولاد المينا. فمنشان هيك، منشان ما حدا يوقع بهذا بهيدي القصة اللي وقعنا فيها اليوم. لا نص كيلو. أحبائي إن شاء الله يعجبكم الفيديو. أكيد نحن ما عم نذم بحدا، بس إنه كمان ما بيجوز وين ما كل فرن بتبيع من قطع خبز تبع رمضان ب1000، الا هو بده يبيعه ب5، ومنه من البلد، ما شيء، مع كل احترامنا له. المينا أحلى فيكم، إن شاء الله يعجبكم الفيديو.